السلام عليكم، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. مرحبا بكم في وصفات لاله عتيقة. سعيدة بلقياكم من جديد. كنتمنى هذا الفيديو تلقاكم في أحسن الأحوال. اليوم غادي نقدم لكم واحد الحلوة نتاع العيد اللي رائعة رائعة جدا وكتجي بنينة. غادي نقدم لكم حلوة رافايلو، حلوة فيرو روشي وبونبون بلمسة مغربية من التقاليد نتاعنا اللي كتجي لذيذ بزاف وكتجي في المنظر راقي، كتجي هماوية وبمكونات بسيطة. غادي نفوتو نشوفوا المقادير مع بعض وفرجه ممتعه. الا كنتو اول مره كتشوفوني ما تنساوش تشتركوا في القناه فضلا وليس امرا، كذلك مثال ما تنساوش تبارطاجوا هذا الفيديو وتوصلوا لاكبر عدد من اللايكات بطبيعه الحال الى عجبكم. غادي نحتاجوا 250 غرام نتاع الزبده، من الاحسن تكون نوعيه جيده، وغادي نضيفوا عليها 2 كيسان نتاع السكر، وغادي نضيفوا عليها 3 ديال البيضات. هنا كاين الكاس اللي كنعبر به الكاس نتاع العنبه نتاع اتاي العادي اللي كيوزن 150 غرام. الزبده ضروري خاصها تكون بحراره المطبخ باش تسهل علينا الخدمه. هنا كاين غادي نخدموا مزيان، غادي نضيفوا عليهم شاسيه نتاع الفاني موازنه 8 او 7 غرام، وغادي نخدموهم مزيان بيدينا حتى نحصلوا على واحد الكريمه. على هذا الشيء كنقول لكم الزبده خاصها تكون بحراره المطبخ، يعني كتعاوننا بزاف في الخدمه. غادي نخلطوا مع بعضياتهم تيوليو كريمه، وغادي نضيفوا عليهم 2 كيسان نتاع الزيت، وغادي نضيفوا عليهم كذلك ومثال 2 كيسان يكونوا نتاع اللوز او كاس، ولا تقدروا تضيفوا عليهم القوقاو يكونوا مطحونين مزيان. يعني كيبقى اختياري تضيفوا كاس او كيسان، يعني اللي قديتوا تضيفوه، يعني كيعطي واحد النكهه رائعه. هنا كاين الا ضفتوا اللوز او القوقاو يعني كيبقى لكم الاختيار تضيفوا نتوما والامكانيات نتاعكم. المهم يكونوا يكون مقلي ومطحون مزيان، يعني يكون محمر وداير محمر ومطحون مزيان. هنا كاين غادي نضيفوا 2 صاصيات نتاع الخماره من وزن 15 غرام، وغادي نخلطوا مزيان. كيف كتشوفوا يعني شفتوا راه كيبان مزيان داك القوقاو او اللوز، يعني كيبان مزيان في داك العجين. وهنا كتخلطوا مزيان بيديكم على هذا الشكل كتخلطوا. وضفت كيلو نتاع الدقيق اللي هز ليا نيشان، يعني قلت لكم الكميه نتاع الدقيق اللي هز لي كيلو نتاع الدقيق. كنجمعوا مزيان كيف كتشوفوا يعني بصباعنا كنجمعوا الخليط مزيان، ومين كنحسوا به راه باقي له شويه، يعني كان داك الكيلو نتاع الدقيق باقي له شويه، كنقسموا العجينه على جوج كيف كتشوفوا. هذا هو القوام ديالها. كناخذوا جزء كنزيدوا له شويه ديال الدقيق وكنجمعوه، وجزء غادي نخليوه بغيت نضيف عليه مغرف كبيره نتاع الكاكاو. هذا ضفت له الكاكاو الحلو اللي كيكون بالسكر، تقدروا تضيفوا له الكاكاو المر ولا اللي بغيتو. انا ضفتو حيتاش بغيت واحد اللون اللي يكون ما يكونش اللون ديال الشوكولات وما يكونش اللون بيض. هنا كي كنكوروا على هذا الشكل كنديروا كويرات على هذا الشكل. بالنسبه لهاد العجينه راه كيف تقريبا كترشموها كيف كتقعد كتنفخ واحد شويه، ولكن ما كتفقدش الشكل نتاعها، يعني ماشي هذه تبزات ولا. نتوما كتعطيو لها الحجم اللي بغيتوها تكون مسطحه تكون مسطحه، بغيتوها تكون واقفه شاده راساتها يعني كتبقى هكا، يعني على الشكل راني كندير لها انا كتبقى شاده راساتها. بالنسبه للتزيين تقدروا تخليهم كحل او ديروهم يعني بيض بحال هكذا، او ديروا 2 كويره صغيره بيضاء وكويره بحال هذا الشكل اللي غتشوفوا معايا. كنشد شويه من العجينه بالشوكولاط وشويه من العجينه البيضاء وكنكورها على هذا الشكل. شفتوا يعني هذا هو الشكل ديالها. حاجه اخرى بالنسبه الا بغيتوا ديروا لها اضافات يعني كيبقى لكم الاختيار. انا صراحه ما كانش عندي الوقت وزربت عليها، يعني كانوا بناتي ناعسين وضروري خاصني انني نوجدها قبل ما يفيق. بغيتوا انكم يعني الا درتوا الحشوه نتاع اللوز بغيتوا انكم ديروا لها اللوزه لداخل، ضروري انها تكون محمره، يعني ما ديروش اللوز خضر، يعني تكون محمره باش من تجي العضه تجي ديك القرمشه ولا قوقاو. يعني كيبقى لكم الاختيار ديروا لهم الحشوه اللي بغيتوا. انا هنا كاين يعني فضلتهم انهم يكونوا هكا. من بعد ما طابوا طيبتهم في الفران تاع الغاز على نار يعني نقصي لهم، طيبتهم من الفوق الاول عاد وطيبتهم هوتهم لتحت، يعني حتى كيجي هذا اللون الذهبي بحال هكذا. هنا ذوبت الشوكولاط، يعني كيبقى لكم الاختيار انكم تذوبوا، يعني درت هنا كاين واحد 350 غرام تاع الشوكولاط. الشكل الاول يعني غادي نخليه على هذا الشكل هكا، درتو بيض سامبل، وفي التالي غادي ندير عليه الخطوط البيضاء، عفوا الخطوط بالشوكولاته السوداء. تقدوا كذلك ومثال انكم ديروه بحال هكذا بالشوكولاط الاسود وديروا له خطوط
بالشوكولاته البيضاء. ها جوج ديال الاشكال. هنا عطيتكم جوج ديال الاشكال، يعني كيبقى اختياري. انايا غادي نزيد عاوتاني جوج ديال الاشكال اخرين. هنا كاين درت اللوز كونكاسي، ولا تقدروا انكم ديروا القوقاو، يعني الا درتو يعني كتبقاو تابعين الثمن اللي درتو نتوما، يعني كيبقى لكم اختياري. هنا كاين انا ضروري انكم تحمروه، الا درتو القوقاو او درتو اللوز خاصكم تحمروه ضروري. وحاجه اخرى بالنسبه للبيضه، يعني الشوكولاته الابيض درت ليها العجينه تاع الشوكولاته، والعجينه البيضاء غادي ندير لها الشوكولاته السوداء. يعني فهمتوا؟ باش يعني من تعضوا يعني يبقى داك اللون يعني راه باين. هنا كيبقى القوام اللي بغيتو نتوما. ملي كذوبوا الشوكولات تزيدوا معاه غير واحد شويه نتاع الزيت، واحد المغرف صغيره الا جاتكم يعني شاده راساتها الشوكولاته، يعني ما جاتش يعني كيف نقولوا سائله، بحيث الا كثرتوا فيها الزيت راه ما غاديش تيبس لكم الشوكولاته، يعني يكونوا على علم. بالنسبه هذه عجبتني، هذه على شكل رافايلو، كتجي رائعه صراحه، يعني كيجي هذا الشكل ديالها فن. راه في التصويره يعني راه ما كيبانش الشكل مزيان كي قد ما كتشوفوا، يعني من كتصايبوها كتجي واحد مهم رائعه. هنا كاين بالنسبه للشوكولات، انا باش ديروا به الخطوطه درتو في واحد الابره رقيقه وصافي، كديروا على داك كدوبوا الشوكولات وكديروا على داك الشكل، يعني الشكل نتاع الزقزق. هنا كي ذوبت يعني الشكل درت لكم ثلاثه ديال الاشكال. بالنسبه للشكل الرابع غادي ندير يعني الشوكولاته السوداء، وغادي ندير فيها حتى هي اللوز كونكاسي اللي سبق لي حمرته، وغادي ندير فيه العجينه البيضاء. كنتمنى يكون يعني التفسير كنهضر بزاف، ولكن سمحوا لي راه غير باش نشرح لكم مزيان. صافي كذلك مثال كندوبوا الشوكولاته السوداء، كنضيفوا عليها واحد شويه نتاع الزيت غير مغرف صغيره، وكنحركوا مزيان، كنضيفوا عليها اللوز كونكاسي محمر، وكنبقاو نخشيوهم ونجبدوهم، وكنخليهم. انا ما دخلتهمش للثلاجه صراحه، خليتهم غير تما كاين فوق، يعني تقدروا ديروهم فوق ورق الفرن، يعني ورق الزبده، ولا فوق ورق الالومنيوم، يعني كيبقى لكم الاختيار، او فوق البلاستيك غذائي. المهم انا خليتهم غير تما كاين صراحه كيجيو عمل يمين كتقلعيهم صافي. واستعملوا جوج فرشيطات على هذا الشكل كيف راني كندير انا، بحيث بهذه الطريقه ما كتهز لكم الشوكولاط بزاف، يعني من كتحطوها ما كتبقاش بزاف ديال الشوكولاط مزلعه يعني ضايعه. يعني عطيتكم الشكل الاول، عطيتكم الشكل الرابع عفوا، والشكل الخامس اللي ما بينتوش معاكم، يعني اللي بقات ليا من الشوكولاته البيضاء والشوكولاته السوداء خلطتهم عطاوني واحد اللون اللي نتاع الشوكولاته بالحليب، ودرت فيه الكميه الاخرى كانت مازال ما يبست معايا، على داكشي ما قديش انني نصورها لكم، وغادي تشوفوا معايا يعني الشكل ديالها في التالي. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، الى عجبكم ما تنساوش توصلوا لاكبر عدد من اللايكات. كيف قلت لكم كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، الى عجبكم ما تنساوش توصلوا لاكبر عدد من اللايكات. هنا قسمت معكم وحده باش كتشوفوا القوام ديالها، يعني كيجي واحد المنظر اللي كيجي راقي وزوين بزاف. الا كنتوا اول مره كتشوفوني كنتمنى تشتركوا في القناه. وبالنسبه للحلويات، بالنسبه للحلويات نتاع العيد راني حطيت جوج وصفات يعني حاليا، يعني هاد السيمانه نتاع الحلوه نتاع الكعب الغزال بشكل جديد وبحشوه جديده. كذلك مثال عندي في القناه الصابلي، وعندي الغريبه نتاع الكوكو والغريبه نتاع الكاكاو كتجي رائعه كذلك ومثال. كنتمنى تجربوها وبسلامه عليكم وتهلاو في راسكم. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، الى عجبكم ما تنساوش تبارطاجيوه وتوصلوا لاكبر عدد من اللايكات للتشجيع. بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.